بص يا، انا مش هسكت. ابويا؟ ابوه. ماله المعلم؟ معلم ايه؟ مفيش حد اسمه المعلم. على ايه؟ ابوك ده صعيدي. معرفش حاجه. بص، انا لازم افهمك حاجه. اه. هو ابوك لو ما سمعش كلامي ممكن يزعل مني. واعمل لك ايه؟ وما عملش حاجه، بس انا الزعيم لازم اعرف الحته ديت. اصل الحته دي بتاعتي، لازم اعرف واخدها ازاي، اعمل ايه فيها. بتاعتك ازاي؟ وانت اللي شاريها؟ اه. طب ازاي؟ انا افهمك بعدين. المهم، المعلم في ابوك فين؟ مش هنا، راح مع الزوز. مين عزوز ده؟ صاحب ابويا، صاحب المعلم. يوه،